منصة One for One Learning الاستثنائية اللي جربتوها وحبيتوها وعرفتوا الفرق بينها وبين أي منصة أخرى. اليوم بمناسبة العودة المدرسية نقدموها لكم في حلة متطورة أكثر. اليوم l'approche One for One وتقنية التعلم الشخصي وروعة التعلم مع My Prof ما عادش باش نلقاوها في ال maths وال physique chimie وال français أكاهو، باش نلقاوها في المواد الأساسية حسب الاختصاص. باش نعيشوا التجربة في ال SVT ونجربوها في l'électrique mécanique لجماعة التكنيك، وباش نلقاوها في l'économie gestion والتاريخ والجغرافيا لجماعة l'économie، وباش نجربوها مع l'informatique بطريقة ياسر مزيانه. وكان ما في بالكمش، One for One السنة تغطي كل مستويات ال secondaire، يعني ال première وال deuxième وال troisième والبكالوريا. كالعادة وفرنا لكم les deux packs، pack 1 for 1 اللي يقرا فيها التلميذ ال maths وال physique chimie وال français، والسنة زدنا المواد الاساسية حسب الاختصاص، و pack 1 for 1 plus اللي يلقى فيهم التلميذ كل المواد اللي يقراهم في القسم، المواد الأساسية، الفرنسية، العربية، الفلسفة، الإنجليزية وغيرها من المواد، حتى l'option لجماعة ال bac. Les deux packs يلقى فيهم التلميذ تجربة التعلم الشخصي، وين يقرأ ال maths وال physique chimie وال français والمواد الأساسية حسب منهجية علمية بالتدرج حسب النسق الخاص به وطريقة فهمه ونقاط قوته وضعفه واحتياجاته. وزيد معاه My Prof اللي ديما معاه ياخذ بيديه لين يتهنى عليه فاهم كل التفاصيل ويخليه قادر يجاوب بالصحيح وحده. تشارك مع خدمتك، تسأله يفسر لك ويصلح لك بالستيلو الاحمر على خدمتك. وما ننساوش ال rapport de progrès اللي يخلي تلامذتنا واوليائهم مطمئنين على l'avancement وعارفين الوقت كيفاش تعدى وفاش تمكنوا وشنو منصوح يرجعوا يريفزوا. واللي يزيد يميز التجربة هذه انه التلميذ يلقى un contenu personnalisé وياسر متنوع، cours détaillé، résumé، fiches matières، des QCM، des exercices guidés، des exercices autonomes يخدمهم التلميذ وحده، et des devoirs de contrôle et de synthèse ومعهم الاصلاح. تجربه ما تخلي التلميذ كان متميز وعامل جو على قرايته. وما نساواش حصص المراجعة التفاعليه اللي يشارك فيها التلميذ مع الاساتذة الاطار الاكاديمي لمنصه 1 for 1. الحصص هذه يلقاها في كل المواد حسب جدول الاوقات مضبوط. الحصص يرجع يتفرج فيها في اي وقت. والسنة زدنا بونوس لتلامذتنا، عندهم امكانية يتفرجوا على تسجيلات عام ناول، وهكا ما عادش فما مشكل للي عنده décalage بين اللي قراه في القسم وترتيب les chapitres في المنصه. ومش هذا برك، حبينا نزيد نفرحوا التلامذه والاولياء بحاجة حبيتوها ياسر، ال support moral. السنة باش يلقاو كل 15 يوم حصة نفسية نحكيو فيها على الثقة في النفس، تقنية المراجعه، كيفاش نحي stress، الخوف وغيرها من المواضيع اللي حبيتونا نحكيو فيها. وباش نحكيو في المواضيع اللي تهم تلامذتنا ونفسيتها. عام ما يبداش في سبتمبر، التلميذ اللي عامل اشتراك سنوي في منصة 1 for 1 يعيش معنا مجانا من آخر جويليا أجواء ال programme de transition، البرنامج اللي يلقى فيه حصص تخليه يتهنى على les notions اللي قراها من قبل وياخذ فكرة على شنو باش يقرا في وسط العام، وهكا يدخل العام بروح مقبلة على النجاح وماهوش خايف. تلامذتنا في سنة أولى ثانوي، ما تخافوش من lycée، 1 for 1 خطوة بخطوة معاك. بالنسبة لجماعة البكالوريا بصراحة محظوظين ياسر معانا، اللي عاملين اشتراك سنوي يتمتعوا مع اللي قلناه الكل ببرنامج مراجعة لل bac blanc و bac principal، حصص مراجعة شاملة للي قراوه الكل في وسط العام، يصلحوا تمارين وامتحانات تدريبية للباك ويلقاو des sujets du bac originaux ما يلقاوهم كان في منصة 1 for 1. والسنة زدنا فرحناهم ووفرنا لهم برنامج مراجعة لل bac informatique pratique، وجماعة التكنيك ما نسيناكمش، زدناكم حصص مراجعة خاصة بال TP technique. يعني التلميذ مع 1 for 1 من توا يتهنى ويضمن التميز في الباك باذن الله. هالخاصيات اللي ما تلقاهاش في حتى منصة اخرى، السنة تنجم تتمتع بها عام كامل ب des prix ما تتقارنش، ابتداء من 1149 دينار مع تخفيضات توصل لل 20% كي تدفع بالحاضر. وبالطبيعه وفرنا لكم flexibilité absolue في اختيار المواد اللي تحب تقراها ومعاها تسهيلات في الدفع. رجع ثقتك في روحك من توا واستثمر تكنولوجيات المستقبل واضمن انك تكون فاهم مش juste حافظ.